معاكم مستر تامر منصور. النهاردة إن شاء الله بنحل Calculus Part 2 على Differentiation Implicit and Parametric Function والهاير Derivative المعاصر Question Bank. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ. يقول لي هو عايز ال F triple dash of 3 F of X equals X over X minus 2. تعال نجيب ال F dash. F dash of X equals هنعمل square denominator x minus 2 power 2 بنطلعه فوق x minus 2 time derivative النمريتور 1 minus derivative اللي تحت 1 time اللي فوق x، يعني هتبقى x minus 2 minus x over x minus 2 power 2. هنكنسل ال x with x بقى نيجاتيف 2. تعالى بقى نطلع البراكت فوق عشان نجيب الديريفيتيف بسهولة، ملهاش لازمة نعمل كوشن تاني. يبقى ال f double dash equals هنزل الباور نيجاتيف 2 تايم نيجاتيف 2 4 x minus 2 باور نيجاتيف 3. طبعا الديريفيتيف اللي جوه 1. هجيب الثيرد ديريفيتيف نيجاتيف 12 تايم x minus 2 باور نيجاتيف 4. هعمل سبستيتيوت بال 3، هشيل ال x واحط 3 يبقى نيجاتيف 12 تايم 3 minus 2 1 هتديني نيجاتيف 12. يبقى الانسر C. هنا بيقول لي dy to dx ل y dy to dx. عايز اجيب الديريفيتيف ل y dy to dx equals y dy to dx second derivative، يعني هو ثبت الفيرست وجاب ديريفيتيف للسكند، يبقى بلس ديريفيتيف السكند dy to dx ديريفيتيف الفيرست سوري في السكند يديني dy to dx تايم dy to dx، يعني dy to dx all power 2. يبقى الانسر B. y equals a sin mx plus b cosine mx. عايز اجيب السكند ديريفيتيف، نجيب الفيرست الاول. هجيب الفيرست ديريفيتيف الساين كوزاين في ديريفيتيف الانجل يبقى كوزاين mx بلس انا عارف ديريفيتيف الكوزاين يبقى نيجاتيف ساين هخليها ماينس تبقى b m كوزاين mx سوري ساين mx ساين mx. هجيب السكند ديريفيتيف ديريفيتيف الكوزاين نيجاتيف ساين اي في ديريفيتيف الانجل يبقى ام تايم ام باور 2 ساين ام اكس ماينس بي ام باور 2 كوزاين ام اكس. تعالى ناخد نيجاتيف ام باور 2 كومن، هيتبقاني اي ساين ام اكس بلس بي كوزاين ام اكس اللي هي واي، يعني نيجاتيف ام باور 2 واي. يبقى الانسر بتاعي بي. عايز الفورث ديريفيتيف، يبقى نجيب الفيرست ديريفيتيف الساين كوزاين في ديريفيتيف الانجل، يعني 3 كوزاين 3x ماينس 3 ساين 3x. السكند ديريفيتيف يبقى نيجاتيف 9 ساين 3x ماينس 9 كوزاين 3x. الثيرد ديريفيتيف تبقى نيجاتيف 27 كوزاين 3x بلس عشان نيجاتيف كوزاين النيجاتيف ساين تبقى 27 ساين 3x. الفورث ديريفيتيف هنطلع ال 3 تبقى 81 ديريفيتيف الكوزاين نيجاتيف ساين، يعني هتديني 81 ساين 3x بلس 81 كوزاين 3x. هناخد 81 كومن فاكتور هيديني ساين 3x بلس كوزاين 3x اللي هي بمين يا رجالة؟ واي، تبقى 81 واي. يبقى الانسر بتاعي بي.
51 كوزين 3x كوزين x ماينس ساين 3x كوزين x ده يا رجالة كوزين سم، يعني ده كده اللو بتاع كوزين 3x بلس x. كوزين ماينس ساين يبقى هنا كوزين السم، بغير الساين ديت بدل ما هي ماينس تبقى بلس. سم الانجل 3x بلس x، يعني دي كده كوزين 4x. هجيب الفيرست ديريفيتيف يبقى نيجاتيف 4 كوزين ساين 4x. هجيب الديريفيتيف تاني اف دبل داش نيجاتيف 16 كوزين 4x. تعال نعوض بالباي اوفر 4. نيجاتيف 16 كوزين 4 تايم باي اوفر 4، يعني هتبقى النيجاتيف 16 كوزين باي. كوزين باي بنيجاتيف 1، نيجاتيف 16 تايمز نيجاتيف 1 equal 16، يبقى الانسر دي. ساين كوتين اكس، انا عايز الثيرد ديريفيتيف، يعني الواي دلوقتي هي بساين. طب ما هو الكوتين ده كوزين اوفر ساين، صح؟ ساين with ساين يبقى الواي equals كوزين اكس. عايز اجيب الثيرد ديريفيتيف نيجاتيف ساين اكس، السكند نيجاتيف ديريفيتيف الساين كوزين، الثيرد ديريفيتيف نيجاتيف تايم نيجاتيف ترجع لي ساين اكس، يبقى الانسر بتاعي سي. x equals 1 minus y time 1 plus y time 1 plus y bar 2 time 1 plus y bar 4. طب ما هو الاتنين دول كده تبقى ال x equals 1 minus y bar 2 time 1 plus y bar 2 time 1 plus y bar 4. الاتنين دول كده 1 minus y bar 4 time 1 plus y bar 4، يعني معنى كده إن ال x 1 minus y bar 8. هجيب ال y تبقى y bar 8 equals 1 minus x، معنى كده إن ال y 1 minus x power 1 over 8. تعال نجيب الفيرست ديريفيتيف 1 over 8 1 minus x power 1 over 8 minus 1 نيجاتيف 7 over 8 تايم ديريفيتيف اللي جوه بنيجاتيف. هجيب السكند ديريفيتيف يبقى هنا هتنزل نيجاتيف في نيجاتيف بوزيتيف تبقى 7 over 64 1 minus x power نيجاتيف 15 over 8 في النيجاتيف نيجاتيف 6. هي الوحيدة اللي هتديني ديت. عايز يا سيدي تكمل عادي نكمل، ما هو ده كده اللي هو بمين؟ ده كده اللي هو واي، يعني هتدي حضرتك نيجاتيف 7 over 64 واي باور نيجاتيف 15. ونشوف اللي بعدها x plus y باور 5 equals 3. طب ما تيجي نقول إن x plus y equals fifth root 3 then y equals fifth root 3 minus x، يعني الفيرست derivative negative 1 السكند derivative 0، يبقى هو عايز السم بنيجاتيف 1، يبقى الانسر ايه. 55 بيقول لي انهي واحدة من دول y equal f of x satisfy the relation the fourth derivative equal y. طبعا هنا انا هنزل الباور يبقى خلاص الواي بتبوظ. ساين كوزين نيجاتيف ساين خلاص هي دي. تعالى كده نتأكد. ديريفيتيف الساين كوزين ده أول ديريفيتيف، تاني ديريفيتيف نيجاتيف ساين، تالت ديريفيتيف نيجاتيف كوزين، رابع ديريفيتيف بساين، يبقى هو دوت. رجعت لي تاني هي مين؟ الواي. 54 بيقول لي هنا f of x plus 1 equals x power 2 plus 2x plus 1. تعالى نجيب الديريفيتيف. ديريفيتيف الفانكشن
في derivative اللي جوه derivative اللي جوه 1 equals 2x plus 2 derivative تاني x plus 1 ب 2. أنا عايز f of 3 يعني هشيل x وأحط 2 تبقى ال f double dash ب 2 برضه، ما هي constant خلاص السكند derivative بقى constant، يبقى الأنسر بتاعي ب x power 2 minus y power 2 equals 9. أنا عايز السكند derivative of y، هو بيقول لي second derivative of y with respect to x equal a over y power 3. تعال نجيب الديريفيتيف. أعمل differentiation أول مرة minus 2y dy to dx equal 0. اعمل divide 2 وديريفيتيف تاني minus. بعد الماينس افتح براكت. derivative الفيرست dy to dx في dy to dx تاني يعني باور 2 plus y السكند derivative. حلو أوي أوي. يعني دي 1 minus dy to dx باور 2 plus لا بقى نيجاتيف في بوزيتيف بنيجاتيف. y هو قايل لي إن هي السكند derivative ايه على y باور 3، كل ده بزيرو. طب ما تيجي نعمل حاجة حلوة هنا، أجيب الفيرست derivative أعوض بيه برضه، هيديني x over y باور 2 يعني x باور 2 over y باور 2. هكنسل هنا واحدة مع واحدة تديني e على y باور 2 equal 0. اضرب في y باور 2 يبقى y باور 2 minus x باور 2 minus e equal 0. طب أنا عندي x باور 2 minus y باور 2 ب 9، يبقى ديت بنيجاتيف 9 minus e equal 0. then e equals negative 9. يبقى الأنسر بتاعي دي. هنا بيقول لي f of x equals x minus 3 times x minus 4 times x plus k and the second derivative of 3 equal to. عايز الكي. تعالى الأول نظبط كده الدنيا. ال f of x هضرب أول براكتين دول في بعض يعني يبقى x باور 2 minus 7x plus 12 تايم البراكت التاني x minus k. والله عايز تضربهم تاني براحتك خالص up to you. مش عايز أنا ممكن أجيب الفيرست derivative product derivative الفيرست تايم السكند derivative السكند ب1 في الفيرست x باور 2 minus 7x plus 12. هجيب derivative تاني derivative الفيرست 2 في السكند plus derivative السكند في الفيرست 2x minus 7 plus derivative بقى 2x minus 7. تمام. بيقول لي لما الاكس ب 3 الديريفيتيف السكند ديريفيتيف ب 2، يعني انا هنا هحط كل اكس احطها ب 3 بلس 6 ماينس 7 بنيجاتيف 1 بلس 6 ماينس 7 بنيجاتيف 1 كل ده ب 2، يبقى 2 3 ماينس كي ماينس 2 equal 2. هودي ال 2 الأذر سايد 3 ماينس كي equal 4. هعمل divide 2 3 ماينس كي equal 2. يبقى ال key equals 1. يبقى الأنسر B. تعالى هنا كده بيقول لي دي الواي عايز السكند ديريفيتيف بكام لما الفورث ديريفيتيف بزيرو. طب يا عم تعالى نجيب الفيرست والسكند والثيرد والفورث ونشوف هيحصل ايه. 5x باور 4 minus 40x باور 3 minus 100 plus 120x. هجيب السكند ديريفيتيف 20x باور 3 minus 120 x باور 2 plus 120. هجيب الثيرد derivative 60 x باور 2 minus 240 x. هجيب الفورث derivative 120 x minus 240. يبقى ده اللي هساويه بزيرو علشان اجيب الاكس منه هيطلع ب2
هاخد ال2 واعوض في السكند ديريفيتيف، اشيل كل اكس واحط 2، هتطلع لي بكام؟ نيجاتيف 200. يبقى الانسر سي. هنا if f of x equals 2 sin x over 2 cosine x over 2، ده رول الدبل. معنى كده ان ال f of x بساين x، ساين دبل الانجل، ساين x. عايز الساوندنس ديريفيتيف، هنقعد نجيب احنا هنجيب كده 4 5 ونشوف. أول ديريفيتيف كوزين x، ديريفيتيف الساين كوزين. تاني ديريفيتيف الكوزين نيجاتيف ساين. تالت ديريفيتيف نيجاتيف كوزين. رابع ديريفيتيف ساين. طب ما هو خلاص كل 4 ديريفيتيف ترجع لي الفانكشن تاني اهي، f of x اللي هي y f of x. طب والثاوزندز ديت، الثاوزند دي ديفيزبل باي 4 ولا لا؟ ديفيزبل باي 4. يعني الثاوزندز ديريفيتيف دوت هيرجع لي تاني هو مين؟ الساين اكس. عايز اجيب الفيرست ديريفيتيف، دي سهله. بيقول لي e باور 3x تبقى هي e باور 3x في ديريفيتيف الباور، يبقى الانسر بي. هنا عايز الفورث ديريفيتيف. طيب الفيرست ديريفيتيف هو e باور ax تايم ديريفيتيف الباور. السكند ديريفيتيف e باور ax في ديريفيتيف الباور. الثيرد ديريفيتيف هيبقى e باور 3 e باور ax. الفورث ديريفيتيف equals e باور 4. e باور هيبقى equal e باور 4 e باور ax. يبقى الانسر بتاعي b، علشان ال e باور ax هو ال y، يعني تبقى e باور 4 y. 63. لا دي لا ترقى إلى مستوانا، بس نحلها طبعا. 2x minus 3 الديريفيتيف اللي ننزله تحت وفوق الديريفيتيف بتاعه، يعني تبقى 2x minus 3 over x. عوض ب 2 يبقى 4 minus 3 over 2، يعني احسبها بالكالكوليتر 5 over 2. يبقى الانسر سي. هنا عايز الفيرست ديريفيتيف. طب ما هو الفيرست ديريفيتيف هيبقى هو e باور x، ال e دي كونستانت. عايز ال f of 2، f of 2 نيجاتيف 2 سوري، هيبقى e باور e باور نيجاتيف 2. طب ما هو النيجاتيف مفيش نيجاتيف، مفيش، هي دي. لان انت لو عوضت هنا في الفانكشن الاصليه f of نيجاتيف 2 هيديني e باور نيجاتيف 2. يبقى الانسر بتاعي دي. y equals ln sec x plus 10x. عايز الديريفيتيف، يبقى ده هينزل تحت والديريفيتيف بتاعه فوق. تمام. ديريفيتيف السك سك 10. طب ديريفيتيف ال10 سك باور 2. تعالى ناخد السك كومن من فوق. هناخد السك كومن، هيتبقى لي 10x بلس sec x. طب ما هتروح مع اللي تحت، sec x بلس 10x، اتبقى لحضرتك sec x. يبقى الانسر بتاعي بي. نفس الكلام هنجيب الديريفيتيف. ديريفيتيف هينزل تحت كوسيك اكس ماينس كوتان اكس. ديريفيتيف الكوسيك نيجاتيف كوسيك كوتان ماينس ديريفيتيف الكوتان هيبقى بلس مين؟ كوسيك باور 2 اكس. خد، ما تستعجلش، خد الكوسيك الاول، خد الكوسيك الاول. هيديني نيجاتيف كوتان بلس كوسيك، يبقى اوفر كوسيك اكس ماينس كوتان. طب ما هي خلاص، يديني كوسيك اكس اللي هي ايه.
هنا هجيب الديريفاتيف، ديريفاتيف الفيرست e باور نيجاتيف x في الديريفاتيف اللي فوق تايم لين x بلس e باور نيجاتيف x في الديريفاتيف يبقى 1 over x. خد ال e باور نيجاتيف x كمان، حط البوزيتيف الأول وبعديه النيجاتيف، يبقى الأنسر بتاعي ايه؟ تعال نجيب هنا الديريفاتيف e باور x minus e باور نيجاتيف x. هو عايز f of 1، تعال نجيب f of 1 plus f dash of 1. هعوض ال f of 1 يعني هتديني e باور x plus e باور e باور 1 e باور 1 minus e باور نيجاتيف 1 بلس هعوض في الديريفاتيف بال1 برضو دي بلس، هتديني e باور 1 minus e باور نيجاتيف 1 راحوا اداني 2 e. ده قانون على طول. derivative ال x باور 6 تبقى 6x باور 5 بلس derivative ال constant باور x هو ال constant باور x في لين ال constant، يعني دي هتبقى 6 باور x لين 6، يبقى الانسر C. هنا هجيب الديريفاتيف ينزل تحت والديريفاتيف بتاعه فوق، يبقى الانسر B. حلوة المسألة دي. سوري. تعالى كده نجرب حاجة. هجيب الواي داش، هنزل التان فوق الديريفاتيف. لا ما ادتنيش حاجة، ده انت هنا واخد بالك ان 2x و 2x هنا سك، لا مش مدياني حاجة، يبقى انا ماشي في سكة غلط. نمشي السكة التانية ايه ناخد اللين ديت ونحطها ساين x اوفر كوزين x. طب انت كده استفدت ايه؟ لا اصبر، هناخد اللين ساين x اوفر كوزين تبقى لين ساين x ماينس لين كوزين x. وتعالى بقى نجيب الديريفاتيف، هنزل الساين، ديريفاتيف الساين كوزين ماينس، هنزل الكوزين، ديريفاتيف الكوزين نيجاتيف ساين، يعني دي كده نيجاتيف في نيجاتيف تبقى دي كده بوزيتيف خلاص، واشيل النيجاتيف ديت. تعالى نعمل common denominator. ازاي؟ الضرب في الرجلين يجيب حول في العينين. ماشي، يعني هنا ساين اكس في كوزين اكس تايم كوزين باور 2 اكس بلس ساين باور 2 اكس، ما هي دي كده ب1 1 اوفر ساين اكس كوزين اكس. صح صح. الكوزين ديت ساين كوزين ناقصها 2 فوق وتحت كده عشان تبقى 2 ساين دبل الانجل، يعني دي تبقى ساين 2x تطلع فوق بالكوسيك تبقى 2 كوسيك 2x، يبقى الانسر بتاعي دي. ما تتخمش والله ما تتخم، الديريفاتيف بتاعي بزيرو، دي كونستانت ما فيهاش اكس، ما فيهاش اكس يا باشمهندس، يبقى الديريفاتيف بتاعي بزيرو. لكن لو كانت e باور باي اكس يبقى الديريفاتيف بتاعها باي e باور باي اكس، فركز مفيش اكس يبقى زيرو. f of f of x is an even. انا عارف ان ال even function ديت symmetric about y axis. f dash of 0 is exist، يبقى ال f dash بزيرو بكام؟ تعالى افهمك حاجة. انا لو عندي function بتبقى symmetric about y axis، symmetric about y axis كده، عند الزيرو بيبقى الكيرف هنا سيمتريك، بتبقى في الحالة ديت
parallel to x axis. parallel to x axis يعني السلوب بتاعها بكام؟ بزيرو. يبقى السلوب بكام؟ بزيرو، والسلوب هو الفيرست ديريفيتيف عند الزيرو خلاص. تمام. تمام. تعال نشوف كده بيقول لك ايه في اللي بعدها. f of x is an odd. odd يعني ايه odd؟ يعني symmetric about y axis. symmetric about y axis يعني بتبقى symmetric about origin. انا اسف، symmetric about origin سرحت، انا اسف. symmetric about origin. ال f of dash of 3 ب 2. يعني ده كده هنا التانجنت عند ال 3 مثلا، هنا التانجنت سلوب ب 2. يبقى عند النيجاتيف 3 بكام؟ ما هو هيبقى في الحالة ديت عند النيجاتيف 3 هتلاقي ان هو بارلل لدوت، يعني برضه هتبقى بكام؟ ب 2. يا رب اكون قدرت اوصل لك المعلومة. هنا بيقول لي عايز الديريفيتيف ل 1 بلس 10 باور 2. طب ما هو 1 بلس 10 باور 2 دوت اللي هو sec باور 2 sec باور 2x باور 3 اللي هي sec باور 6x. يعني الواي داش يبقى 6 sec باور 5x في derivative البراكت، لأن دي أنا بعتبرها إن هي براكت sec x باور 6. بنزل الباور وأشيل منه 1 في derivative اللي جوه اللي هو sec 10x. يعني هترجع لحضرتك هنا 6 sec باور 6x 10x. يبقى الأنسر بتاعي C. هنا نفس الكلام، يعني هو عايز الديريفيتيف لسec باور 2 x ماينس 1. sec باور 2 دي اللي هي مين؟ tan باور 2. برافو. يعني 2 tan x في sec باور 2x. يبقى الأنسر بتاعي B. عايز أجيب الديريفيتيف هنا. تعال نجيب ديريفيتيف السك، يبقى ديريفيتيف الانجل sec 3x في tan 3x بلس derivative tan 3 sec باور 2 3x. تعالى ناخد 3 sec x كمان، هيتبقى لي tan 3x بلس sec 3x اللي هي y. يبقى ب 3 y sec 3x. يبقى الأنسر بتاعي E. تعالى نجيب الديريفيتيف y داش. ديريفيتيف الكوتان نيجاتيف كوسيك باور 2، يبقى هنا نيجاتيف في ديريفيتيف الانجل اللي هو A كوسيك باور 2 AX. تعالى نعوض في اللي هو ايه اللي عليه، يعني نيجاتيف A كوسيك باور 2 AX بلس هضرب الفور جوه تبقى 4 بلس 4 كوتان باور 2 AX. كل ده بزيرو. تمام. طب ما هو دول كده انا لو اخدت الفور بتاعتي كومن دي نيجاتيف A كوسيك باور 2 AX، ما هي كانت كومن بره، ليه دخلتها؟ معلش 1 بلس كوتان باور 2 AX. طب ما هي دي اللي هي بمين؟ صح، بكوسيك. تمام، تبقى نيجاتيف A كوسيك باور 2 AX بلس 4 كوسيك باور 2 AX. خد الكوسيك باور 2 AX common factor، هيتبقى لي نيجاتيف A بلس 4 equal 0. يعني نيجاتيف A بلس 4 equal 0 then A equals 4. هجيب هجيب الديريفيتيف، خلي بالي دي واي to the x equals derivative الفيرست 1 في السكند بلس x كوزين y دي واي على دي x. تعالى نودي الدي واي تو دي اكس مع بعض،
يا مستر تامر خدي بال حضرتك ان هو مش عايز الدي واي تو دي اكس، اخدت بالكم؟ هو عايز الدي اكس على الدي واي. ماشي، مفيش مشكلة، هجيب واقلب. حلو، هاخد الدي واي تو دي اكس كومن، هجيب الدي واي تو دي اكس واقلبها. 1 minus x cosine y equals sin y. معنى كده الدي واي to the x equals sin y over 1 minus x cosine y. يبقى أنا عايز الدي x على الدي واي، يبقى 1 minus هقلب cosine y over sin y. يبقى الأنسر بتاعي C. يقول لي هنا ال x equal 2 tan y over 1 minus tan باور 2. ده كده رول الدبل انجل، يعني دي كده x equal tan 2y، ده قانون الدبل للتان. أنا عندي sin 2x equals 2 sin x cosine x، وكوزين 2x ليها 3 قوانين، يا إما كوزين باور 2x minus sin باور 2x، أو 2 كوزين باور 2x minus 1، أو 1 minus 2 sin باور 2x. التان 2x ده القانون بتاعها 2 tan x على 1 minus tan باور 2x. يبقى هنا تعالى نجيب الديريفيتيف الاكس 1 تبقى 2 tan 2y دي واي على دي اكس. تمام الكلام. يبقى انا عايز دلوقتي دي واي على دي اكس. دي واي على دي اكس ايه ده، انا سرحت. ديريفيتيف التان بتان يا راجل يا كبير. ديريفيتيف التان سيك باور 2 2y، مش حد ينبهني يا جدعان، دي واي تو دي اكس. يبقى الدي واي تو دي اكس 1 over 2 sec باور 2 2y، يعني أقول هاف كوزين باور 2 2y. يبقى الأنسر إيه؟ طيب هتقولي ده بقى يا مستر رول الكوتين. لا حبيبي، الكوتين ملهاش رول للدبل ولا حاجة. هقول له هنا الواي ايكوال هظبطها. طب ما هي دي 2 over 10 x، هنا دي 1 over 10 باور 2x minus 1. هضرب فوق وتحت في tan باور 2x، tan باور 2x، يعني الواي equal، رجعتها تاني، tan x على 1 minus tan باور 2x اللي هي tan برافو 2x. يبقى الديريفيتيف بتاعي، مش هغلط المرة دي، مش هسرح، أيوة برافو عليك نشنت. يبقى الأنسر إيه؟ أنا خليت الكوتان 1 over 10 وضربت في tan باور 2 أب وتحت أب وداون، كنسلت واحدة مع واحدة بقالي 2 tan. هنا 10 باور 2 دي راحت، 1 تايم 10 10 باور 2 بقت 10 2x خالص. براجع لك عليها بسرعة. ده ايه ده؟ سك في كوسيك على كوزين كوسيك باور 2. طب وايه يعني؟ ولا بنخاف. السك 1 اوفر كوزين، الكوسيك 1 اوفر ساين، كوسيك باور 2 1 اوفر كوزين 1 اوفر ساين باور 2 1 اوفر ساين باور 2 ماينس سك 1 اوفر كوزين باور 2. طب عايز اخلص من النيميريتور والدينوميتورز دوت. طب ما تيجي نضرب في كوزين باور 2x في ساين باور 2x فوق وتحت، يعني دي كده هتبقى ساين x كوزين x. اول ما بشوف ساين x كوزين x دي بيجي لي حول ناقصها 2 عشان تبقى ساين الدبل.
هضرب هنا هيتبقى لي كوزاين باور 2، هضرب هنا هيتبقى لي ساين باور 2. طب ما ده انا لسه قايل لك الرول بتاعهم. دي هنضرب في 2 فوق وتحت اهي، دي هتبقى ساين 2x. حلو. وتحت في 2 انا ضارب فيها ويبقى كوزاين 2x. طب ما هي تبقى هاف تان 2x، يبقى الديريفيتيف بتاعي هاف في 2 سك باور 2 2x. يبقى الانسر بتاعي ايه؟ سهلة. هجيب الديريفيتيف، ديريفيتيف الفيرست في السكند بلس x سكتين. تمام، حلو أوي. طيب ايه بقى؟ هو هنا ديت عايزها with respect to y. طب دي كده، دي كده y. حلو، دي كده بمين؟ y. y تاني، ماشي. دي هنا هضرب فوق في x عشان تبقى y، وهضرب تحت في x. يعني هنا دلوقتي اللي فوق ده y over x plus y tan x. يعني ده كده y x باور نيجاتيف 1 plus y tan x. يبقى الانسر ايه؟ هجيب الديريفيتيف، ديريفيتيف الكوسيك نيجاتيف كوسيك كوتان بلس ديريفيتيف الكوتان تبقى نيجاتيف كوسيك باور 2. خد النيجاتيف كوسيك كومن هيديني كوتان اكس بلس كوسيك اكس اللي هي واي، تديني نيجاتيف واي كوسيك اكس. يبقى الانسر بي. الواي هنا داش هتبقى هنزل الباور، اشيل منه 1 في ديريفيتيف السك سك تان. طب سك باور 1 و n ماينس 1 ترجع لي تاني n سك n اللي هي y، يعني تبقى n y tan x. يبقى الانسر بتاعي بي. x ساين x، تعالى نجيب، هو عايز السكند ديريفيتيف، هجيب الفيرست ديريفيتيف الفيرست 1 في السكند بلس x كوزاين x. هجيب السكند ديريفيتيف، ديريفيتيف الساين كوزاين بلس x ديريفيتيف بتاعها 1 في كوزاين بلس، انا حطيتها ماينس عشان ديريفيتيف الكوزاين نيجاتيف ساين. هو عايز بقى ده كده بلس واي، يعني ده هحط واي اللي هي هتبقى بلس اكس ساين اكس، راحوا اتبقى لي 2 كوزاين اكس. يبقى الانسر بتاعي سي. هنا حلوة، اكس ساين واي، عايز اجيب الديريفيتيف، ديريفيتيف الاكس ب1 ديريفيتيف الساين كوزاين واي دي واي اوفر دي اكس. طبعا عايز الدي واي اوفر دي اكس 1 اوفر كوزاين واي. واحد هيقول لي طب ما هي بسك، ماشي همسك واي، طب انهي واحدة بقى؟ مش عارف. تعالى نرجع للجبن. ساين واي equals x ساين واي equals x over 1. تعالى نرسم رايت انجل تراينجل، الانجل فيه y opposite على الهايبوتنس، يبقى الادجيسنت 1 minus x باور 2. تمام، يبقى السك واي بمين؟ صح، أبقى هايبوتنس على الادجيسنت reciprocal of cosine. يبقى الانسر بتاعي بي. عايز السكند ديريفيتيف، الثيرد ديريفيتيف، ديريفيتيف ساين باور 2. طب ما هي دي كأنها واي equals ساين اكس باور 2. يبقى هنا 2 ساين اكس كوساين اكس. مش بقولك بتحاول لما اشوف الساين والكوساين دي مضروبين في بعض،
يعني دي بساين 2x، يبقى السكند ديريفيتيف 2 كوزاين 2x، يبقى الثيرد ديريفيتيف. لو سمحت احفظ القوانين ديت، مهمة والله، هتسهل لك أمور كتيرة أوي. اللي بعدها ايه ده؟ كوزاين باور 4 بلس ساين باور 4 يا مستر ب1. منين يا حبيبي؟ ما هو كوزاين باور 2 بلس ساين باور 2 ب1. ايوه دي كوزاين باور 2 بلس ساين باور 2. ما اقدرش اقول على كوزاين باور 4 والساين باور 4 يبقى ب1. هجيب لهم ديريفيتيف عادي. يعني انا دلوقتي عندي الواي ايكوالز كوزاين اكس باور 4 بلس ساين اكس باور 4. هجيب الفيرست ديريفيتيف دوت هيبقى كوزاين اكس باور 3 في ديريفيتيف كوزاين نيجاتيف ساين بلس 4 ساين اكس باور 3 في ديريفيتيف الساين كوزاين. طب ما تيجي ناخد ساين وكوزاين و4 كومن فاكتور، يعني وناخد نيجاتيف كمان. نيجاتيف ساين في كوزاين ساين اكس في كوزاين اكس، هيتبقى لي كوزاين باور 2 ماينس ساين باور 2. انا واخد نيجاتيف كومن، نيجاتيف بقت بوزيتيف والبوزيتيف بقى نيجاتيف. مش بقول لك بتحول ساين في كوزاين ناقصها 2، هاخدها من ال4 دي 2 تايم 2، يعني دي تبقى نيجاتيف 2 ساين 2x. الله، طب ما هي دي كوزاين 2x يا مستر، انت لسه قايلها والله، برافو. طب ما هو دول كده يا مستر تبقى نيجاتيف كام؟ نيجاتيف ساين 4x. والله يا اساتذه لو حفظنا الرولز دي، انا كاتبها لك اهي كلها، الرولز دي كلها هتلاقيها هنا في سلايد كده اهي، دي كلها دي مهمة جدا جدا جدا، ابوس ايدك احفظها. طيب تعالى كده هنا نرجع تاني لمسألتنا اهي. يبقى هنا هجيب السكند ديريفيتيف نيجاتيف 4 كوزاين 4 اكس، يبقى الانسر بتاعي سي. هنا طب ما تيجي نعمل ديريفيتيف، نجيب ديريفيتيف التان سيك باور 2 اكس، ده باور ينزل راح مع الثيرد، اتبقى لي تان باور 2 اكس تايم سيك باور 2 اكس. خد السيك باور 2 كومن فاكتور، هيتبقى لي 1 بلس تان باور 2 اللي هي بسيك باور 2، يعني سيك باور 2 في سيك باور 2 اللي هي سيك باور 4. اهدى وركز، ما تروحش على الدي، ده هو واخد الفور اهي، يعني هنا في سيك اكس بس اهي، يبقى الانسر بي. طب دي سهلة، ديريفيتيف التان سيك باور 2 يعني سيك اكس باور 2. الفيرست ديريفيتيف 2 سيك اكس في ديريفيتيف السيك سيك تان، يعني هتبقى 2 سيك باور 2 اكس تان اكس. حلو، تعالى نجيب السكند ديريفيتيف. انا ممكن اجيبه كده وهو كده، ممكن واحد يقول لي لا انا ممكن، لا براحة اعمل اللي انت عايزه، المهم نجيبه. دي نفس الكلام، هتبقى 4. هو انا بس انا عملت حاجة، انا جبت الديريفيتيف ولعبت فيه، يعني ده كده هو الفيرست ديريفيتيف، ده كده هو الفيرست ديريفيتيف، وده هو السكند ديريفيتيف، صح كده؟ صح. طيب هنا بقى اعمل ايه؟ العمل عمل ربنا يعني، بسهولة جدا، بسهولة جدا جدا. نعمل ايه؟ انا عندي التان دي هي واي، يعني دي بقت 2 واي خلاص، مفيش غير السي خلاص، هي اللي فيها 2 واي هتختارها. بس تعال نكمل، هنا سيك باور 2 اكس. طب ما هي السيك باور 2 دي اللي هي مين؟ تان باور 2 بلس 1 او 1 بلس تان باور 2، يعني هتديني 2 واي باور 2 بلس 1،
يبقى الأنسر بتاع حضرتك سي. هنا عايز أجيب 1 بلس كوزين x دي واي تو دي x ماينس ساين x. تعال نجيب الفيرست ديريفيتيف دي واي تو دي x. ديريفيتيف الفيرست 1 في السكند بلس الفيرست في ديريفيتيف السكند، يبقى هنا في هاف سيك باور 2 x اوفر 2. تعال نظبط كده حاجة. x اوفر 2 هنا x لأ، لازم أكيد هتتظبط بقوانين الدبل. هتشوف التن ديت ساين اوفر كوزين بلس هاف اكس هاف اكس. السيك دي 1 اوفر كوزين باور 2 اكس اوفر 2. طب ما تيجي هخلي ديت كمان، اخلي دي كده الدينومينيتور زي بعض، يعني هضرب هنا في 2 وهنا في 2. ناقص لي كوزين باور 2، هنا كوزين، هضرب هنا في كوزين وفوق في كوزين. الله، دي والله بتتظبط علينا. معنى كده دلوقتي ده كده خلاص بقى 2 كوزين باور 2 اكس اوفر مين 2. فوق هنا بقى 2 ساين اكس اوفر 2 كوزين اكس اوفر 2. طب ما هو ده بساين اكس، ده كده بساين مين اكس. تمام. بلس اكس، الاكس دي ماشي، الاكس دي اهي. طب انا لسه عندي ده. طب ما هو دوت اللي هو مين، مش انا جيت قلت لك ان كوزين اكس ب 2 كوزين باور 2 اكس اوفر 2 ماينس 1، وادي ال1 الناحية التانية، يبقى ده كده بمين، ده كده ب1 بلس كوزين اكس، وفوق بقت ساين اكس بلس اكس. لما نيجي نعوض هنا بقى هتلاقي الدنيا خلصت. 1 بلس كوزين اكس تايم ساين اكس بلس اكس على 1 بلس كوزين اكس ماينس ساين اكس. ده راح مع ده، اتبقى لي ساين اكس بلس اكس ماينس ساين اكس، يعني بإكس. يبقى الأنسر بتاعي دي. تعال نجيب الفيرست ديريفيتيف. ديريفيتيف الفيرست في السكند بلس الفيرست في ديريفيتيف السكند. هجيب السكند ديريفيتيف الفيرست في السكند، ديريفيتيف الفيرست في السكند بلس الفيرست في ديريفيتيف السكند بلس ديريفيتيف الفيرست في السكند بلس، أنا عارف ديريفيتيف الكوزين نيجاتيف ساين، بقت ساين اكس دي راحت مع دي، يعني الواي دبل داش equals 2 اي اكس كوزين اكس. تعالى بقى هو هنا نعوض في اللي عايزه، اللي هو 2 دي واي تو دي اكس ماينس السكند ديريفيتيف 2 اي باور اكس ساين اكس بلس 2 اي باور اكس كوزين اكس ماينس 2 اي باور اكس كوزين اكس. راحوا اتبقى لي 2 اي باور اكس ساين اكس اللي هي 2 واي. يبقى الانسر بتاعي ايه؟ تعالى هنا كده، المسألة دي حلوة أوي. في ديفيجن، تعالى نخلي الديفيجن ده ماينس، يعني تبقى لن اي باور 4 اكس ماينس لن 1 بلس اي باور 4 اكس. طب ما تيجي ننزل ال 4 اكس الباور ده، يعني تبقى 4 اكس لن اي، وانا عارف ان لن اي ب1 خلاص، ماينس لن 1 بلس اي باور 4 اكس. تعالى اجيب الفيرست ديريفيتيف. ديريفيتيف 4 اكس 4 ماينس ده هنزله تحت، وفوق الديريفيتيف بتاعه 4 اي باور 4 اكس. دي كده اوفر 1. هعمل كمان دينومينيتور، الضرب في الرجلين يجي بحول
في العينين. يعني هضرب الدينومينيتورز في بعض. 4 تايم 1 بلس e باور 4x اهو، ماينس 4 e باور 4x، دول راحوا، يبقى الانسر بتاعي دي. مسألة تحفة. انت واخد بالك ان دي زد بلس 1 على زد ماينس 1، ودي زد ماينس 1 على زد بلس 1، وانا عايز الدي واي تو دي اكس. اضرب الواي تايم الاكس هتديني 1، ده هيروح مع ده وده هيروح مع ده، يبقى الواي بكام؟ 1 اوفر اكس، يعني اكس باور نيجاتيف 1. يبقى الدي واي تو دي اكس بكام؟ نيجاتيف اكس باور نيجاتيف 2، يعني نيجاتيف 1 على اكس باور 2. صح الكلام؟ هنعوض ب 2، اعوض ب 2 هتديني نيجاتيف 1 اوفر 4، يبقى الانسر بتاعي بي. كانت غلطة. تمام. تعالى هنا، ده سهل بقى. هجيب الدي واي تو دي تي تبقى 6t. هجيب الدي زد تو دي تي تبقى 2. هجيب الدي واي تو دي زد تبقى دي واي تو دي تي تايم دي تي تو دي زد، يعني هتبقى 6t over 2 ب 3t، يعني الأنسر B. نفس الكلام هنا. derivative ال x with respect to t 4t، derivative ال y with respect to t هنزل الروت تحت وأعمل له times 2، وفوق derivative اللي تحت الروت. أنا عايز ال dy to dx تبقى dy to dt تايم dt على dx، لما ال x كمان بكام؟ لما ال t بكام؟ 1. هعوض هنا هتديني 3 over 2 divide 4، يعني هتديني 3 over 8. الأنسر C. نفس الكلام دي x على دي تي 2at، dy to dt 2a، dy to dx dy to dt time dt to dx، يعني 2a over 2at 1 over t. وبكده يبقى وصلنا لآخر بارت 1، وإن شاء الله نتقابل في بارتس تانية بإذن الله وفروع تانية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.